السلام عليكم اخواتي. صراحة اشتقت لكم بزاف ونعتذر على الغياب ديالي لانه كانت عندي ظروف منعتني على التواصل معكم، ولكن الحمد لله على كل حال. اليوم غادي نقدم لكم واحد ال gâteau roulé بحال ديال ال pâtisserie، مقادير سهلة وغير مكلفة. تبعي معايا اختي الكريمة. عندي على بركة الله هنايا 4 ديال البيضات، 200 غرام ديال الفرينة، 200 غرام ديال سنيده، 2 ديال ال vanille، وعندي خمارة وحده ديال الحلوى. صافي هادشي اللي غادي نحتاجو. بسم الله، ابدا على بركة الله. في الاول غادي نفقس البيض. بسم الله. هذا الكاطو ساهل وكيصدق لاي وحده عمره ما دارته. الثانية ثم البيضة الرابعة. غادي ناخذ سيداتي الدراب الكهربائي ديالي ونخلط هذا البيض. بسم الله. انا كنخلط وفي نفس الوقت نضيف سنيده والفاني. نخلط مزيان وانا نضيف سنيده حتى يتضاعف الحجم ديالو ويبيض. ها هو الخليط ديالنا سيداتي بعد ما بيض وتضاعف الحجم ديالو. غادي نضيف له الان الفرينة والخماره بالتدريج. بسم الله. هنا ضروري نغربل الفرينة كذلك الخماره. نزيد غير بشوية ونخلط من الفوق للتحت. ها هو العجين ديالنا بعد ما خلطناه ولا على شكل كريمي. غادي نخويوه درك في واحد الطاوه اللي فرشتها papier sulfurisé. ضروري نفرشوها بهذا ال papier باش ما يسخناش العجين. بسم الله. كما العادة نعلي يدي الفوق باش تهوى الكيكه. نسرحها مزيان على هذا المول باش ياخذ الشكل ديالو. بسم الله. ثم ندخلها الفران مسخن قبل، لانها ما تحتاجش طياب بزاف، تقريبا مده 10 دقائق او بالاكثر 15 دقيقة. هنا سيداتي بعد ما طابت لنا الجينواز ديالنا غادي نقلبها فوق واحد الكاغط اللي مرشوش بسنيده. بسم الله. وهي مازالت سخونة باش تحيدنا بسرعة. ثم نولي نقلبها وهي سخونة، نلويها على هذا الشكل. بسم الله. هكذا باش تجينا في الوسط. ثم ندخلها الثلاجة باش تبرد وتاخذ لنا الشكل ديال ال rouleau اللي بغينا. ها هي الجينواز ديالنا سيداتي بعد ما بردت، غادي نحلها باش نطليها بال crème chantilly. بسم الله. نسرح عليها الكريمة كاملة. هاد الكريمة الا تذكرتوا معايا بحال خدمتها في الجينواز الاولى، هاي القشرة الطريه دربتها مزيان حتى ولات لي شونتيي. كاملة الجينواز ديالنا. الان سيداتي غادي نروليها باش تاخذ لنا الشكل ديال ال rouleau اللي بغينا. بسم الله. بعد ما روليتها على هذا الشكل غادي نقسمها على زوج باش النصف نديرها بالكريمه والنصف بالشوكولا. نطلي الكريمة سيداتي على هذا النصف. بسم الله. كما ترين سيداتي النصف درت له ال crème chantilly والنص غادي ندير له الشيكولا. بسم الله. هنايا النصف اللي درت له crème chantilly غادي ندير له chocolat vermicelle كحلة. اما النصف اللي درت له الشيكولا غادي ندير له ال chocolat vermicelle بيضاء. ثم نقطع سيداتي هذا الكاطو على شكل rouleau باش نديرو في الكويرطات. بسم الله. ثم نقطع الشكل الثاني. نستمر على هذا الشكل حتى نكملهم بجوج بهم. ها هو سيداتي gâteau roulé بعد ما وجد. نتمنى يعجبكم وتجربوه. الى عجبكم الفيديو دعموني ب like وشكرا.